السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم بواحد التحلية زوينة زوينة بزاف، اقتصادية، سهلة مهله، واعرة. هانتوما معايا، عندي هنا crème chantilly، عندي نص لتر الحليب، عندي ال vanille. ما موجودش عندي ال vanille ديال ال sachet، عندي هاد ال vanille هذا. عندي المكسرات، غديروا نتوما اي مكسرات بغيتو، عندكم الكركاع، عندكم اللوز، كاوكاو، المهم اللي موجود عندكم في الدار. غتحمروه وغطحنوه بحال هكا. وعندي النشا. هانتوما معايا، انا غندير المقادير وغادي نولي معاكم. هانتوما بعد درت 2 معالق ديال ال crème chantilly، 2 معالق ديال النشا، ال vanille، 4 معالق ديال السكر، والسكر على حسب الذوق، ديروا اللي بغيتو نتوما. وغنضربوا كلشي على البارد وغادي نردوه فوق البوطه حتى يعقد لينا، وغادي نرجع باش نوريكم شنو غنزيد عليه. شوفوا دابا الكريمة ديالنا راها عقدت، هانتوما كيفاش عقدت. عندي هنا معلقه زبدة صغيرة، الزبدة الحيوانية، زبدة مزيانه. عندي هنا انا قلت لكم عندي اللوز محمر ومطحون، غنزيدو دابا على هذا الشيء وغنطربو كلشي هكا ونستمروا بالخليط. وغنخوي في الكؤوس ديالي، ها هما فينا هما، انا غادي نخوي وغنولي معاكم. من بعد ما خويت التحلية ديالي في السليفات، هانتوما غادي نخليها تبرد غير على برا، راه ما غندخلهاش. والمكون الثاني اللي غنصايب ليها باش نزينوها، عندي هنا الفريز، عندي هنا الفريز مقطعاه طريفات، وزايده عليه 3 المعالق ديال السنيده، وغنردو فوق البوطه يتعسل. انا غنوريكم الشكل النهائي ديالو به باش غادي نزين التحلية ديالي. ودابا ها الفريز ديالنا من بعد ما تعسل لي فوق البوطه، شوفوه كيفاش ولا، يا سلام، واحد الريحة ديال الفريز كتحمق. دابا راني غادي نطبقو فوق التحلية ديالي ونوريكم الشكل النهائي. هو الشكل النهائي ديال التحلية ديالي، يا سلام يا سلام يا سلام البنات، كتحمق. شوفوا هانتوما داك الفريز درتو من التحت، شوفوا الجنيبات ديالها كيفاش كيجيو نتوما، يا سلام يا سلام البنات، زوينة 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 بزاف. واحد التحلية راها كتحمق كتشهي. هانتوما معايا، شوفوها كيفاش جاياني من الجنيبات. دابا راها مازال ما بردات، بعد ما تبرد راها واحد الريحة وواحد المذاق ما نقولكمش كيفاش جاية البنات، راه واعر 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 كتحمق. شوف نوضوا صيبوها وما تردوش عليها، راها غتعجبكم وغتبغيوها وتوليو مدمونين عليها بزاف. راه ادمان البنات، راها ادمان، راها كتحمق كتشهي. نبغيكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يعم الفائدة، وباش كلشي يدخل وباش كلشي يستافد. والتوجيدات ديال رمضان هما هادو، راه كل نهار خصنا نديرو حاجة ولو بالقليل ولا بالكثير، المهم ما كنكلفوش راسنا بشي حاجة كثيرة. اللي عندنا في الكوزينة ديالنا كنوجدوه لراسنا ولوليداتنا. وضروري البنات من ورا الفطور كيبغي الانسان شي حاجة حلوة، راه ما كناكلوش الحلاوة. بالنسبة لي انا راه ما كناكلش الحلاوة، خصني من ورا الفطور ضروري ناخذ شي حاجة حلوة اللي كترد لي ال moral. وهاد التحليات هادو راه ضروري منهم، ضروري. شوفوها كيف جات البنات، شوفوا راها جات كتحمق كتشهي. الكومونتيرات ديالكم، القليبات ديالكم، الدعم ديالكم، ال j'aime ديالكم، الحركات explore ديالكم، انا راني كنبغيكم وكنحمق عليكم. وتحياتي لكم للمتتبعين العزاز الغاليين، الله يحفظكم، والعواشر مبروكه ورمضان مبارك وبالصحه فطوركم. وراني كنبغيكم وكنحمق عليكم، وبارطاجي بصحتكم وراحتكم.